السلام عليكم مشاهدي الكرام ومرحبا بكم معايا في اون نوفيل فيديو اللي غادي نحضروا فيها مع بعضياتنا واحد لاكيش بالطون والبروكولي بطريقتي الخاصه مع واحد العجين اللي اقل ما يقال عنه انه رائع صراحه. كيجي هشيش لواحد الدرجه ما كتصورش، مقاديره مضبوطه تري بروفيسيونيل. فخليكم معايا حتى الاخر ديال لا فيديو باش نشوفوا المراحل ديال التحضير ديال هاد لاكيش. اول حاجه غادي نبداو بها هي لا بات. غادي نبداو بون بات بريزي. بالنسبه للمقادير ديال لا بات بريزي غادي نحتاجو 250 غرام ديال الدقيق الابيض، غنحتاجو نصف ديال الكميه ديال الدقيق، زبده يعني 125 غرام، والزبده تكون نوعيه جيده وتكون بدرجه حراره المطبخ. غادي نحتاجو الصفار حبه ديال البيض، غادي نحتاجو كذلك تقريبا واحد 2 المعالق ديال الماء اللي يكون بارد، وغادي نحتاجو الملحه. بالنسبه للطريقه فهي جد سهله. غادي ناخذ صفار البيض، غادي نضيف عليه شويه ديال الملحه و2 المعالق ديال الماء بارد، غادي ندمجهم مع بعضياتهم وغادي نحطهم دو كوتي. وفي البول اللي عندي فيه الدقيق غادي ندير واحد الحفره في الوسط وغادي نحط فيها الزبده اللي عندي اون بوماد، غادي نفرغ عليها داك صفار البيض اللي ذوبته مع الملحه والماء، وغادي نبدا كنخدم العجين ديالي. بالنسبه للعمليه اللي تندير هنايا فما تنحاولش انني ندوب الزبده وندخلها في الدقيق باش نحصل على اون بات سابلي، لا. فاللي تندير انني كنحاول انني كندخل غير هذاك الدقيق في الزبده، ونحاول انني نحافظ على الزبده تكون هكاك صحيحه وسط من الدقيق. فلو بول هنا جاني شويه مزاحم، هادشي علاش كنت مفرشه واحد لو بابيي كويسون وهو اللي غادي نخدم فيه العجين ديالي. فكيف ما تلاحظوا انا العمليه اللي تنقوم بها هنا هي انني تنضغط على العجين باش كنجمعو. الطريقه راها موضحه جيدا في لا فيديو. فتنبقى تنضغط بشويه بشويه وتندخل هذاك الدقيق حتى كيندمج ليا العجين تماما. وهذه هي لا بات بريزي، هذه هي الطريقه الصحيحه ديال لا بات بريزي. بالنسبه لهاد لو بسكوي راه كنصلحوه الحلو والمالح، فإلا بغينا نضيفوه اولا بغينا نستعملوه في واحد لا روسيت اللي تكون حلوه السوفي اننا نضيفوا ليه واحد المعلقه اولا 2 المعالق ديال السكر سنيده، وها هو واجد معانا. من بعد ما كنجمع العجين ديالي فغادي نغلفو بهذاك لو بابي كويسون اللي خدمت عليه، وغادي ندخلو للثلاجه اقل شي واحد نص ساعه حتى يرتاح معايا ويبرد واحد شويه. هاد المرحله هادي يكون من الاحسن اننا نديروها لافاي والغد ليه عاده باش نخدمو بهاد العجين، ولكن انا لان ما كانش عندي بزاف ديال الوقت فخدمت به في ساعته. نحاول انني نبسطو باش يبرد معايا بسرعه وندخلو للثلاجه وندوزو باش نوجدو لاباغي كيش. بالنسبه لاباغي كيش فهنا خديت 100 غرام ديال لا كريم فريش، درت معاها نص ديال لو بو ديال الياغورت ناتور كان عندي في الثلاجه واختياري. غادي نحتاجو الكميه ديال الفرomاج اي نوعيه، انا هنا درت لو فرomاج فومي. غادي نحتاجو المعلقه كبيره ديال الدقيق، ومن بعد غادي نقول لكم اشنا هو الهدف من هاد المعلقه في لاباغي كيش. وغادي نحتاجو تقريبا 125 غرام ديال الحليب، يعني الكميه كامله ديال السائل غادي تكون
250 غرام. اول حاجه غادي ناخذ معلقه ديال الطحين وغادي نفرغها على لا كريم ونحاول انني ندوبها تماما فيها. المساله ما غاديش تاخذ ليا بزاف ديال الوقت، السوفي انني ندوب هذيك المعلقه ديال الطحين، من بعد غادي نضيف الحليب. بالنسبه للدور ديال هذيك المعلقه ديال الطحين فهو اللي كيخلي ان لاكيش ديالنا تجينا سوفلي وهذيك لاباغي ما تهبطش مني نخرجوها من الفران. ممكن اننا نديرو الطحين كيف ما ممكن اننا نعوضوها بالمايزينا. من بعد ما كندمج هذاك الطحين في لا كريم غادي نفرغ الكاس ديالي ديال الحليب وندمج الكل جيدا. هنا لو بول جاني شويه صغير غادي نبدلو ونرجع معاكم. دونك هنا بدلت لو بول ديالي، فدمجت هذاك الحليب مع الكريمه والياغورت ناتور. هاد الكميه كامله ممكن اننا نديروها كريمه كامله، كتجينا لاكيش ديالنا غنيه بزاف، ولكن لانها كتجي شويه ميدمه فانا كنفضل ندير نص الكميه ديال الكريمه ونص الكميه ديال الحليب. وفي اخر مرحله غادي نضيف هذاك لو فرomاج فومي وغادي نخلي لاباغي ديالي ترتاح حتى نبغي نستعملها ونضيف عليها البيض. من بعد ما كيبرد العجين ديالي واحد شويه وكيرتاح نسبيا، فاقل شيء كيف ما سبق وقلت لكم هو نصف ساعه، فخديته وطلقته في لو ميم بابي كويسون اللي حضرته عليه على واحد السمك اللي يكون رقيق نوعا ما، باش هكا مني نطيبوه دغيا يطيب معانا ما يتعطلش في الفران. فغادي نحاول انني ناخذ لا فورم ديال لو مول اللي غادي نطيب فيه، وكنبقى تندوز بايديا باش يجي السطح مستوي. ودابا غادي ندوزو لو فونساج ديال لاباط ديالنا في لو مول. خديت هنايا ان مول اللي القطر ديالو 26 سنتيمتر، وغادي نلبسو بهذيك لاباط بريزي اللي حضرنا بهذا الشكل هذا على هذاك البابي كويسون. احسن طريقه هي هذه اللي خدمت معكم، لان لاباط اللي خدمنا هذه المره هذه شويه فراجيل، فما يمكن ليناش اننا نطلقوها في لو بلان دو طرافاي عاد باش نوليو نهزوها باش نلبسوها لو مول، غتجينا صعيبه سورتو الا ما كانتش بارده بزاف بحال الحاله اللي خدمتها فيها اليوم. ف يعني كيف ما كتلاحظوا راها باقا ما قبضتش راسها مزيان، خليتها ارتاحت تقريبا نص ساعه او لا اكثر، ولكن سي با فريمون سوفيزون. احسن حاجه هي اننا نوجدوها لافي والغد ليه عاد باش نخدموا بها. فبالنسبه لا تكنيك دو فونساج، اول حاجه كنثبتوا القاعده هي الاول، كنتاكدوا بان العجين خدا بلاصتو في القاعد ديال لو مول، ومن بعد كنركزوا على الجوانب. اهم شيء هي الخدمه ديال الجوانب ديال لو مول ديالنا. اولا لان الجوانب هي اللي كتعطي جماليه، سواء بالنسبه لي طارت سواء بالنسبه لكيش بهذه الطريقه هذه اولا بهذه لاباط هذه. ثانيا خص الجوانب يكونوا نوعا ما غلاضين باش يعني كان ايفيتيو ان لاباط تهبط لينا في الفران، وثانيا باش هادوك لي كوطي يبقاو قابطين معانا. وكيف ما غادي يبان لكم الا بانت ليا شي بلاصه يعني رقيقه بالمقارنه مع لو كونتور، غادي نبدا كنزيد
في العجينه كنتحسس هكا بيديا. اولا هاد لا تكنيك هادي كنثبتوا بها العجين من الجوانب، وثانيا كنتحسسوه الا كانت شي بلاصه غليظه بزاف كنحاولوا اننا نقصوا منها، والا كانت شي بلاصه اللي رقيقه كنحاولوا اننا نضيفوا لها القليل من العجين ونفينيو بهذيك لا كوبات اللي عندي اولا بواحد السكين تو سامبلومون. من بعد ما غادي نكمل لو فونساج غادي نثقب هذاك لاباري اولا لاباط ديالي بواحد لا فورشيت وغادي ندخلو الكونجيلاتور على ما نوجد لا فارس اللي غادي نعمر بها هاد لاكيش. عاد باش غادي نخرجو نعمرو وندخلو مباشره للفران. بالنسبه لافارس فهي جد سهله. خديت حبه كبيره ديال البصله قطعتها شرائح وشحرتها في شويه ديال الزيت مع الملحه والابزار حتى تكاراميليزات. بهذا الشكل هذا كتعطينا واحد المذاق زوين لاكيش ديالنا. خديت كذلك جوج ديال لي بو ديال الطون اللي مصفيين جيدا من الزيت ديالهم ونغسلوهم بواحد شويه ديال الخل باش كيتخلصوا من هذاك الفائض ديال الزيت. وغادي نحتاج كذلك البروكولي. بالنسبه للبروكولي هذا كان عندي في الكونجيلاتور، غادي نشارك معكم الطريقه ديالي كيفاش كنحتفظ به. بالنسبه للطريقه ديال الاحتفاظ بالبروكولي فكندير واحد الكاسرونه فوق العافيه فيها الماء غليان، كنخشي فيها هادوك الحبات ديال البروكولي من بعد ما كنكون قطعتهم بالشكل اللي بان لكم لمده ديال 7 ديال الدقائق ما كنتعداهاش. كنصفيهم وكنقلاصيهم في الماء اللي تيكون بارد مزيان، وكنصفيهم كنديرهم في واحد البلاستيك اللي خاص بالكونجيلاتور وكندخلهم كنحتفظ بهم في وقت اللي بغيت نستعملهم كنجبدهم. كيبقاو محتفظين ليا باللون ديالهم، كيبقاو صراحه احسن من الا خليناهم في الثلاجه. حنا تنعرفوا بان لي بروكولي ما كيصبروش بزاف في الثلاجه دغيا تيبداو تيصفاروا، فمني كنجيبوا ديك الحبات تكون باقا جديده نستعملوا اللي استعملناه واللي بقى لينا نحتفظوا به بالطريقه اللي شاركت معكم. من بعد ما ارتاحت معنا لاباغي كيش اللي حضرنا مع بعضياتنا، خلطت جوج حبات ديال البيض زائد بياض البيضه اللي استعملت الصفار ديالها في لاباط وكندمجهم بهذه الطريقه هذه. بالنسبه لي انا دائما البيض في لاباغي كيش كنضيفو حتى لاخر لحظه، يعني حتى كنبغي ندير لو مونتاج ديالي هكا لاباغي كيش ما كتميهش معايا. هذا هو لو فون دو كيش ديالي، خرجته من الكونجيلاتور وغادي نبدا نفارسيه مباشره. في هذه الاثناء هذه انا راه عندي الفران كيسخن، غادي غير نكمل لا فارس وندخل لو مول ديريكتومون للفران وهو بارد. اول حاجه غادي نبدا بهذيك البصيله اللي كراميليزيت في الاول، غادي نوزعها على القاع اولا على القاعده ديال لو مول كامل، وغادي نولي كنضيف فوق منها هادوك جوج علب ديال الطون. بالنسبه للطون هنا كيبقى اختياري، ممكن اننا نضيفو كفيته، نضيفو قطع ديال الدجاج، حتى لو سومون كيجي غزال مع لو بروكولي. الا كان عندنا لو سومون فومي حتى هو ممكن اننا نضيفوه، فانا اكتفيت بالطون هو اللي كاين عندي هاد الساعات. وفي اخر مرحله غادي نبدا كنستف هادوك الوريضات ديال البروكولي من الفوق. هاد لاكيش هادي الصراحه كنعشقها، كتجي لذيذه، مكوناتها بسيطه ولكن لذيذه بزاف
الطريقه باش كنخدموا لاباغي. والسر كذلك في لاباط، صدقوني انكم الا جربتوها غادي تولي عندكم معتمده، كتجي هشيشه لواحد الدرجه ما كتصورش، كتذوب فريمون، كتذوب في الفم. واخر مرحله كنخوي هذيك لاباغي كيش. اخر مرحله كنرشوا واحد الكميه ديال لو فرomاج غابي على الوجه ديال لاكيش ديالنا، وكتكون جاهزه اننا ندخلوها الفران اللي يكون سخون مسبقا. وكانت هذه هي لو ريزولطا ديال لاكيش اللي حضرنا مع بعضياتنا. نتمنى انها تكون نالت الاعجاب ديالكم. انا غادي نقدمها في هذاك لو مول اللي طيبتها فيه. بالنسبه لكم الى طيبتوها في امول ديال الحديد، حاولوا انكم ما تديموليوهاش حتى تبرد تماما، لان هذيك لاباط هشيشه بزاف وتقدر تكسر معاكم. فكانت هذه هي النهايه ديال الوصفه اللي حضرنا مع بعضياتنا. نتمنى فعلا انكم تحضروها حتى نتوما في البيوت ديالكم، وخليت لكم الراحه.